السلام البنات، جيسبر كامل راكم ملاح. اليوم جيتكم فيديو جديده تام جديد ان شاء الله يكون تعجبكم هذا الفيديو. اليوم حندير لكم هذا المكياج سامبل سوفت بور تو لي جور. البنات فريمون يحبوا المكياج سامبل سوفت، تبانوا فريمون، تبان لابو تاعكم فريمون هيلثي لومينوز كيما راكم تشوفوا. نخليكم على فيديو تشوفوه حتى لافان، تشوفوا كيفاش رياليزيت هذا اللوك. اول حاجه اللي حنبدا بها هي ليدغاتاسيون اللي لازم عليكم البنات تيدغاتيو لابو تاعكم صباح وعشيه. لازم عليكم تشربوا الماء وتيدغاتيو لابو تاعكم باش تقعد. نستعمل هذه تاع سكينيال هايله خفيفه تشربها تكتم لابو، وزيد تيدغاتي جوست كيلفو. نابليكيها كاع على لونسومبل فيزاج، ندير دي موفمون جونغ من الانتيريور ليكستيريور هكا باش نشدو لابو تاعنا. ونساوش توجور الرقبه ديالنا. لا دوزيام ايطاب اللي حنديرها هي لا كريم سولار. لا كريم سولار البنات لازم عليكم تستعملوا لا كريم سولار في الشتاء ولا في الصيف. حنستعمل هذه تاع ديرماغو مليحه لابو نورمال، نابليكيها على لونسومبل فيزاج، خليش هذاك لي في غراف في لابو مليحه. انا كنت ندير تاع اورياج هذيك لا فيرت هايله تانيت، مي خلاص قليت وقلت علاش ما نبدلش. اون بليس هاد لو تيوب فيه 100 100. troisième étape اللي ندوز ليها هي نوحدو لابو تاعنا، جونغ نخبو لي سان شويه، كيك روجور يتخبى. لازم نستعملو جونغ عفسه خفيفه على لابو تاعنا واللي تتحملها ما تجيش ثقيله، جونغ ميم تكون سخانه ولا ما يديبلاصيش الفون دو تان تاعنا ونحسوه جونغ مانيش نحسوش نوتر مارك في خوتنا. انا حنستعمل هذا تاع بيوفي هذا ماشي لا بواط نوار، سي لا بواط بلونش هايل مليح يخبي جوست كيلفو. انايا وقتو لي جور ما نستعملش انتي سيرم باسكو علاش انا نستعمل فون دو تان سا مسوفي. نخبي لي عندي شويه لي سيرم، مي مع صباح ربي نكونوا عزانين نستعملوا فون دو تان انتي سيرم بودر ما على باليش انا ماشان برايمر ايتو. انا ما نستعملش برايمر بوتو دي لا باز هي البرايمر. لا باز نستعملها غير يكون عندي مناسبات ولا فريمون حابه جور الميك اب تاعي يشتي بلو لونطون بوسيبل. بونج توجور ني بونج اللي تساعد بها كلش. لونتي سيرم لو فون دو تان لا بودر سما جور فاسيليت لا في. بيوتي بلندر هي سي اون مارك مي راحت فينا الطبيعه نقولوا لها بيوتي بلندر باسكو لا سي واقي سي لا بروميير مارك اللي خرجت لي بونج هاديه سمعنا بها. راحت فينا العاده تاع بيوتي بلندر. ميم لابوبيير تاعي وحدها بالفون دو تان، سما الفون دو تان ندوزو على كامل على لونسومبل دو فيزاج. ما تكونيش مغاكيه كيما هكذا واش بيك بالخير. علاش اللي يدير مكياج سما اللي ما ديرش مكياج سما توجور مريضه العام. لازم خدام منين انا ما فهمتش بزاف افهم سما لي سان يبينو فريمون بال مريضه تعبانه. هاوليك لي في تاع الفون دو تان بزاف هايله. ودرت اون بومب اون سول لي مور الفون دو تان نستعمل لا بودر تاع بانسو هكا يكون كبير. نستعمل هذه لا بودر كومباكت تاع اسنس ماتيفين كومباكت باودر هايله نيميرو 10 هذه خفيفه. مع الاول حضرتها قلت جونغ ما تبانش كاع في لابو فريمون ما تبانش. قلت ما تمد لي حتى ريزولتا دي ما تبان والو ما يبان والو في لابو تقولي ما درتش. مي كي جوغ سيتها كانوا عندي فريمون دي لونغ جورني جوغ عجبتني فريمون ما تنشفش لابو. هذه الحاجه المليحه فيها ماشي ديك لي تواتيفي لك حتى تنشف لك لابو ولا يبان لي في بودر فوق لابو با دو تو ريان دو سا. هكذا نجوزو ان فوال دو بودر ماشي اللي نعمر لابو تاعي. بزاف عجبني هاد لو فون دو تان مليح فيه. تقدروا تلعبوا على كوفونس ديروا بزاف اوت كوفونس وما يبانش فوق لا بودر والفون دو تان. انا صوتي الحوايج دونك في هاد لا فيديو حنزابي لي طاق تاع لي سورسي باسكو راني درت لكم فيديو سبيسيال على لي سورسي روحوا شوفوها. فوالا ما درت حوايجي وسم بزاف. انا هاد لي دي كولور نخلطهم كوم برونزر وهادو كاع دي جور دي بلوش مات وهادو هما دي زايلايتر. نحكم ان بانسو بيزوتي هكايا ندي منه هاد لي بيزو فريمون بيغمونتي. لازم تخطو لو بانسو برونزر جي شوفي لو تان ما درت الفون دو تان باش ما تبانوش كي الكادر. فوالا ندير شويه في لوني ندير توجور هنا كي نلبس شوربون بيان سور كيما نلبس شوربون جو مفو. ندير شويه هنايا تاع البلوش يجي هكا تاع فراجو يجي هكا بهاد لا كولور مليح باش
نخلطها مع هاد لو روزي يعطي لك واحد لو غلو. شوف واحد لو غلو ناتوريل جو فريمون شباب. انا نحب ندير هكذا على نيفي جو نبان ضربتني الشمس ونحب هاد لو في صوتي لي زيو تو ديبون ليمور تاعي كيفاش راهي هذيك لا جورني. جو فريمون اذا حبيت فريمون ماكياج جو لبست فريمون سامبل وحبيت ماكياج جو يبرز شويه ندير لي فار بوبيان لا باليت تاع روبي روسانيت واسمها بيفابولوس. هادي فريمون اللي عجبتني فيهم. نحكم ان بانسو استامبور هكا نحكم هاد لو روزي سامبل روزي ونستامبيه على لا بوبيير تاعي. شوف بديت غير شويه فريمون الي بيغمونتي. نحكم لا كولور هذيك لو ميم بانسو نكسرش راسي مع صباح البن ميت البانسو نحطو من تحت ليجيرمون. كاين اللي ما يحبش يدير فار بوبيير من تحت كي انايا فريمون كي ما نديرش فار بوبيير ما ندير غيسيل ما ندير والو من تحت جو نبان يبان الفيزاج بال يبانو عينيكم جو ما بعديش نحسها حاجه بيزار. ما بعديش كل واحد كيفاش يحبني انا جام بيان كي من كولور بلو فونسي شويه جو ان مارون. هنايا ان مارون ندير شويه نطبطي ليكسي ونحطو هنا ندوزو شويه من اللي قاد لي في البانسو. توجور انا ما ندناش حتى لهنا ما ندنيش لي فار بوبيير حتى لهنا باش ما تبانش عينكم مغلوقه. بعد اللي عندهم عينيهم سبال الفوق فيها فوالا. بعد ما كملتها جي يوتيليزي كو دو كولور هذاك لو روزي وشويه مارونيك دونك باش فونسيت ليكستيريور تاع لي زيو تاعي. ابري ندي ان شامبان هكذايا ان كولور شامبان بصبعي نورمال اصبح ربي قلنا ما نكسروش راسنا حكموا لي بانسو يفو نديرو هنا نديرو في لابوبيير موبيل تاعي هكذا. ابخي نحكم هذاك لو ميم بانسو مع الاول و جو طرافاي لي بور. وهاد لي طاب فريمون نحبها. نحكم انا ان كريون بلون نديرو في الميكوز تاعي تكبر العين تبان العين واسعه. هاد الكريون توجور انايا نستامبي باش ما يبانش فار بوبيير بلي خرج الكريون فار بوبيير بيتي بانسو هكا. دوكا نحكم الروزي هدايا نديرو فلان كوان انترن. واللي يحبوا لاينر بيان سور يديروا كريون مارون يا ان كريون نوار هكذايا نديسيني غير ونبد كريون لي فار بوبيير يبانو فومي. اللي يحبوا ايلاينر اللي ما يحبوش زابيو هاد ليطا. ندي ان غيسيل هكذايا هدايا تاع برانسيس تاع ايسونس هاي اللي عجبني جو يبرولونج لي سيل ويعطي شويه الفوليوم ماشي ما يمدش بوكو الفوليوم ما يمد صافا وختولي. وندير من تحت جو كريون سوفت يا نوار يا مارون يا بلو n'importe quelle couleur genre ماشي eyeliner noir genre il est intense يبين le regard vraiment attirant genre تقعدو تشوفوا مكياج غير لاينر pour tous les jours. انا جي فيت تسمى انا ندير ليا توجور ندير كريون كي نحب نبراسي جون نبين عينيا مجودين ندير ان كريون تو اون باس لا بوش. انا لي ليف ندير توجور ان روج على نيود ولا فريمون نحسب لومور تاعي داير تاع ميبلين نيميرو 625 بزاف هاي ناتورال وشباب بزاف شباب جو كولوريكم لي ليف جوست كيل فو. هدايا اسمو ايس كاراميل 600 نيميرو 625. شوف لا شحال شابه. وهذا باش نقول لكم ماشي مات هذا الغوج عليه يقعدوا لي ليفر تاعكم ادغاتي. اذا ما حبيتوش اني فيه هكذايا جو غلوسي بزاف تاعكم نيمبورط كال بودر انا حنستعمل هذه. نحكم هذاك لو بانسو بودر تاعي وندير انا درت الغوج على كيفاش ولا مات فريمون نيمبورط كال غوج على عندكم غلوسي ديروا فوق لا بودر فريمون يولي مات شوفوا كيفاش ولا مات. فوالا الريزولتا تاع الماكياج تاعنا تاع اليوم. نقول لكم بلا تهلاو في روحكم
وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده مع موضوع جديد، جوغ ان لوك جديد ان شاء الله يكون يعجبكم، تكونوا انتريسي تشوفوا لا فيديو. عندكم اقتراحات تاع لي فيديو ولا فريمون راكم حاسين انكم حابين ندير لكم ان تيم بريسي تاع لي فيديو ولا، ما تنساوش تقولوا لي في لي كومونتير، قولوا لي كلش راني نقرا عليكم. خليني نقول لكم ديروا لي جيم لا فيديو اذا عجبتكم، وديروا ابوني ولا مازال ما ابونيتوش ابوني، وديروا اكتيفيو لا كلوش باش يلحقكم كل فيديو جديد نحط.